قناتي يومياتي في ألمانيا. أتمنى تتابعوني واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. تحياتي لكم متابعيني من كل مكان، الجدد والقدماء. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. اليوم الأكلة اللي راح أسويها للفطور الكباب، الله يرحمها أمي كانت تسويه ونحبه، ما في إضافات ولا في أي شيء. لحم وبصل وشوية طحين. لحم هذا راح أثرمه، واللحم والطحين، وما عم في أي بهارات، أبد ما في بهارات، وطعمه كلش حلو. طيب أثرم البصل وأجيكم. هذا البصل ثرمته، أنزله كله. وأرش شوية طحين. وشوية ملح. أخلطه. بعد ما أخلطه راح أقلب. بعد ما خلطته كله راح هسه اروح اقلب. شوفوا كله ملح وبصل بس. وهسه راح اسوي نفس الكبة، نفس الكفتة. غير غلط ما ادروني، نفس الكفتة. هذه الأكلة كلش طيبة، أمي من زمان كانت تسويها، نحبها وأنا أسويها. جربوها راح تعجبكم. من الأيام العادية نشربها ويا الشاي، إن كان عشاء وإن كان ريوق. بس عشاء، ريوق ما ناكل لحم. لا هسه الأولاد كل شي ياكلون لحوم عادي. يسوون شاورما الصبح، يسوون korv شنو النقانق، نقانق korv بالسويدي يسموها، هي النقانق. ما أخلي شي ما مستوي، أدور حقهم هيك اللون مكسبة، ما أحبها البيضة. هنا الوجبة. وهذا بعد ما خلصنا الطبق، هذا شكل النهائي.